السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني اخواتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافية يا رب. نهار جديد وفيديو جديد على القناة، كيف ما كنوعدكم دائما وكيف ما كنولفكم جبت لكم الجديد ديال الموديلات ديال القفطان لسنه 2024 باخر مدرجين على الموضة. كيف ما كتعرفوا حنا مقبلين على فصل الصيف، كي لا يكونوا الافراح المناسبات، درت لكم واحد التشكيلة اللي متنوعة ديال القفيطنات اللي تستافدوا منها. كاين اللي غيبغي يخيط شي قفطان ولا شي حاجة، انا حطيت لكم هاد التشكيلة اللي هي متنوعة غتعجبكم وغتنال الاعجاب ديالكم. تبعوا la vidéo من الاول حتى الاخير باش تشوفوا جميع الموديلات. بالطبع انا ما كنبغيش نطول لكم la vidéo باش ما تيكونش ممل. كيف ما كتعرفوا معايا عزيزاتي، حطيت لكم واحد التشكيلة ديال القفيطنات اللي تستافدوا منها وتاخذوا منها فكرة، لا من ناحية ديال الثوب، لا من ناحية ديال الخياطة، لا من ناحية ديال الموديلات. الانسان كيستافد، وكيف ما تيقول اللي ما شرا يتنزه واللي ما خيط يتنزه. كيف ما كتعرفوا معايا عزيزاتي، المهم تكونوا واخدين فكرة على الموديلات اللي دارجين على الموضة. كنقول لك اختي ولا خويا، الا عجبك المحتوى اللي كندير ما تبخلش عليا بال like والاشتراك وفعل زر الجرس باش دائما دائما تبقى توصل بكل ما هو جديد، وما تبخلش عليا بواحد التعليق اللي يكون زوين بحالكم، وطلعوا لي la vidéo باش يوصل لاعلى مشاهده، باش اي واحد يعني كيتمنى يشوف هاد الموديلات يلقاهم في هاد la vidéo. وبالطبع كنقول لكم شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم ليا. وبالطبع ما كنساش الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنقول لكم شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى الدعم ديالكم ليا، ونخليكم مع البقية la vidéo. تبعوا la vidéo من الاول حتى الاخير، راه فيه موديلات اللي كثارين كثارين بزاف اللي غادي تستافدوا منهم. ونخليكم مع البقية ديال الفيديو وفرجه ممتعة.